الله الرحمن الرحيم. أبنائنا الطلبة، نرحب بكم جميعا طلبة الصف الثاني الإعدادي مدرسة شريف السباعي الرسمية لغات. نرحب بكم جميعا ونتمنى إن ربنا يعدي الأيام الصعبة ديت على مصر ويحفظ لنا مصر وكل المصريين بخير إن شاء الله. احنا الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن similarity of two polygons. Today we will take similarity of two triangles. The two triangles are similar if one of the two following conditions is verified. بيتكلم هنا ان في عندي طريقين، ممكن يكون في سببين من خلال واحد منهم هثبت ان two triangles are similar. التريانجل الاول، لو في two triangles عندنا، لو التريانجل الاول والتريانجل التاني كل انجل في التريانجل الاول ايكوال واحده قصادها من الانجلز اللي في التريانجل التاني، يبقى هو كده two triangles are similar. والنص نفسه بتاع السبب the measure of their corresponding angles are equal، يبقى لازم نبقى حافظينها، ممكن تجي لنا كومبليت في الاكزام. طيب ممكن في طريقة تانية، لو في شرط غير دوت متحقق، لو مديني اللينس للسايد نفسهم، يبقى if the length of their corresponding side are proportional. وبروبورشنال قلناها قبل كده معناها عاملين نفس الريشيو، يبقى لو كل سايد في التريانجل الاول في سايد قصاده في التريانجل التاني في بينهم نفس الريشيو، يعني الاول ثيرد، الاول كان تلت الاولاني يبقى السايد التاني لازم يبقى تلت التاني، وهكذا، او هاف او كوارتر او توايس، ادي مرتين وهكذا. طيب لو في الفعل هما التو تريانجلز جيفن ان هما ار سيميلر، يبقى لو التو تريانجلز اصلا سيميلر نعمل احنا ايه؟ يبقى نبقى عارفين ان في بروبرتيز للسيميلاريتي اوف تو تريانجلز. نعرف ايه بقى؟ اول حاجه in the opposite figure في تريانجل هو اي بي سي وتريانجل تاني دي اي اف. هو قايل لنا هنا ان لو التريانجل الاول اي بي سي is similar للتريانجل دي اي اف، والترتيب هنا مهم جدا. نستنتج ايه بقى؟ احنا عشان نعرف نتكلم عن كل اللي احنا عايزين نقوله لازم ما يبقاش فيه لخبطه بين الفيرتكس وترتيبهم في التو تريانجلز. نروح عاملين التو تريانجلز اساميهم كده تحت بعض زي ما احنا شايفين. التريانجل الاول A B C، التريانجل التاني كان D E F. وبنبدأ لو بنتعامل مع الانجل هقول له ان measure angle A equal measure of angle D and measure of angle B corresponding ل measure of angle E. يبقى الانجل B نفسها corresponding الانجل E، يبقى measure of angle B equal measure of angle E. وميجر اوف انجل C يبقى قصادها الانجل F، يبقى measure of angle C equal measure of angle F. يبقى انجل A هتبقى قصاد انجل D، وانجل B قصاد انجل E، وانجل C قصاد انجل F. واحنا عارفين ان each two corresponding angles are congruent او equal in measure. وكذلك ممكن نعمل امبريلا كده باستعمال اللاينز زي ما احنا شايفين كده، يبقى ان الاي بي كلاين سيجمنت اوفر بنفس الترتيب هقول ان الدي اي ايكوال البي سي اوفر اي اف ايكوال سي اي اوفر اف دي. تعال نشوف الكلام ده مكتوب عندنا. يبقى لو two triangles are similar يبقى therefore measure angle A equal measure angle D زي ما احنا شايفين عندنا هنا في الرسمة، او من الترتيب اللي احنا عاملينه عندنا على جنب هنا. وكذلك measure of angle B equal measure of angle E، و measure of angle C equal measure of angle F. طيب والعلاقة بين السايد يبقى ايه؟ يبقى السايدز are proportional. طب بعد ما قلنا كده محتاجين نتعامل مع example. ادي example عندنا AC parallel to DE، ومديني بقى ان الاي دي intersect السي اي at B، ومديها length of AC equal 5 و BE equal 8 و EB equal 3 و BD equal 6. ايه المطلوب عندنا؟ number 1 prove that triangle ABC is similar to the triangle DBE. second require to find the length of each of BC and ED. انا شايف الناس تبص كده على الاول على الفيجر اللي عندنا، واكيد هنستفاد من كل جيفن موجود في الاكزامبل دوت. الناس تفكر، حاسس ان في حد بدأ يبص كده وشاف حاجة عارفينها من السنة اللي فاتت بالظبط كده. ايوه عفوا، الاي سي بارل للدي اي بالفعل، وعاملين حرف زد، يبقى في عندي alternate angle. هنلاقي في عندنا في two line segment are parallel
الاي سي بارل للدي اي، يبقى therefore measure of angle D equal measure of angle A alternate، و measure of angle E equal measure of angle C alternate. واحنا قلنا من السنة اللي فاتت لما يكون في عندنا intersection between two line segment او two straight line بيعملوا زي كروس كده او اكس، يبقى كل انجل والانجل اللي في وشها ديت قصادها ار ايكوال وسميناهم vertically opposite angle. وبكده جبنا 3 شروط عندنا نقدر نثبت ان هما similar. نقول تاني بقى، since ان الاي سي بارل للدي اي او اي دي، يبقى هنبص على الكلام اللي بيتكتب وبنرجع نبص على الرسمه تاني عشان نتاكد. يبقى therefore في عندنا alternate angle measure of angle A equal measure of angle D alternate angles. also measure of angle C equal measure of angle E alternate angle. بنفس السبب، بسمين نفس السبب اللي هو الباريزم اللي عندنا. طيب وكمان احنا لسه قايلين measure of angle A B C equal measure of angle E B D vertically opposite angles. كده عندي 3 شروط ان each two corresponding angle are equal measure، وكده دي شروط تكفي ان هو يكونوا similar. يبقى from 1 و 2 و 3 يبقى therefore triangle ABC is similar to the triangle DBE. This is the first required. ده كان المطلوب الاولاني جبناه خلاص. نرجع بقى نفكر في المطلوب التاني. هو حد فاكر احنا ادام هما الاتنين كده similar يبقى اكيد في proportional للسايدز اللي عندنا، يبقى اي بي اوفر دي بي ايكوال بي سي اوفر بي اي ايكوال سي اي اوفر اي دي. هنبدأ نعوض عن اللي موجود زي ما احنا متعودين من المسائل اللي قبل كده في الدرس الاولاني لما كان بيبقى اتكلم عن similarity of two polygons. هيطلع عندنا اللي ناقص عندي بي سي، اقدر اجيب البي سي. البي سي هنعمل كروس مالتيبليكيشن، يبقى 3 تايمز 8 ديفايد 6 ايكوال 4، والاي دي هنعمل 5 تايمز 6 ديفايد 3 ايكوال 10. وبكده نكون جبنا التو سايدز اللي ناقصين عندنا في الايه في الشكل. وكده يبقى خلاص الاكزامبل دوت خلص. انا هاخد اكزامبل تاني لا يوضح فيه الموضوع يكون يعني اصعب سنة، وهنشوف بقى وليه ده الاكزامبل التاني والاخير في الدرس ان شاء الله. example number 2 in the opposite figure زي ما احنا شايفين measure of angle A E D equal measure of angle B. الانجل اللي عندنا هنا A E D equal measure of angle B، وايه كمان وقال لي ان length of AD equal 3 سنتيمتر and length of AE equal 4.5 و BD equal 6. prove that in two triangles are similar. مين هما two triangles؟ triangle ADE and the triangle ACB. والمطلوب التاني ان find length of the EC. هنشوف مع بعضنا هنعمل هنا ايه. اول حاجة عندنا في التو triangles هنا في انجل A is common. انجل A دي موجودة في الترينجل الاول موجودة في الترينجل التاني، وميجر اوف انجل B ايكوال ميجر اوف انجل AED. يبقى بناء على كده نستنتج ان الانجل التالتة بقى هنا هتبقى ايكوال الانجل التالتة. وكذلك كده في 3 اسباب، يبقى معنى كده ان two triangles are similar. يبقى therefore triangle ABC is similar to the triangle AED. هنكمل بقى موضوعنا ونشوف بقى البروبورشن بين السايدز. يبقى ال AD over AC equal AE over AB. في واحد قال لي يا مستر طب ما كان في 2 تانيين، كان في عندي BC و ED. ما في عندنا BC و ED بس الاتنين مش موجودين، كانت هتبقى في الريشيو ملهاش لازمة. احنا كنا متعودين هنا نكتب 3 حاجات، ان AB over AC equal BC over ED، بس BC over ED هما الاتنين مفيش لينس حد منهم، لذلك خلاص كنسلناهم مش محتاجينهم. احنا محتاجين ريشيو بين الايه السايدز اللي بالفعل ليها لينس. يبقى نقدر نحسب الاي سي كروس مالتيبليكيشن 3 تايم 9 ديفايدد 4.5 تطلع معانا 6 سنتيمتر. بس 6 سنتيمتر ديت الاي سي كلها، في حين هو طالب مني السي اي. السي اي هو كمالة اللاين، الجزء اللي فوق ده 4.5، الاي اي 4.5 وهو كله 6. يبقى نعمل 6
ماينس 4.5 يطلع معانا ريزلت نهائي 1.5. ودي مسألة من ضمن المسائل المهمة جدا في الليسون دوت. ونتمنى انتوا كنتوا فهمتوا السيميلاريتي كلها، وان شاء الله نكمل دروسنا في حلقات تانية. بس يا ريت بس يبقى عارفين ان الناس اللي بتتفرج معانا تكون متابعة، ويكون في تواصل. اللي فاهم حاجة يقول لنا فاهم ايه وايه اللي مش فاهمه، واللي محتاج نزود عن حاجات معينة نشرح حاجات معينة اكتر يقول. لان من خلال التواصل معاكم هنبدأ نقيم شغلنا ونعرف الناس بتستفاد ولا لا. لان عشان يطلع لكم بفيديو كده في على الاقل 10 دقايق ربع ساعة شرح، بنعدلوش اقل من ساعة ساعة ونص تجهيز للمادة. التواصل دوت هو اللي بيشجع الناس على الشغل، بيشجع المدرسين ان هم يجهزوا شغلهم. وعشان نبقى عارفين مدى الاستفادة ايه، اوجه القصور اللي عندنا عشان نعدلها، وايه اللي انتوا بتستفيدوا منه اكتر عشان ن- نأكد عليه ونعيد فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.